كيقول لك؟ لا، هو قال لك التحكيم والقجع. انا البارح لقجع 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 لقجع. نمشي معاك الواعر. والله معليش، واخا بزاف الاحتجاجات على الحكم اللي قاد المباراة ديال يوم امس، واللي بالنسبة لهم ظلمهم، بالنسبة لهم سبب رئيسي بالهزيمة ديالهم المذلة وانهم خسروا. كسول، اجي نشرح لك، اجي الكسول تفهم الكره والقانون التحكيم ديال دابا. الكسول، مسح دموعك بعدا وجمع خنونتك واجي نشرح لك. الكسول، قانون كرة القدم يقول أنه الكرة ملي كتضرب عضو من أعضاء جسم المدافع وكتقيس اليد ديالو لا تحتسب ركلة جزاء. الكسول، لأنه فاش كان le centre من le côté droit ضربت في la cuisse ديال le défenseur باش طلعت اليد ديالو. الكسول، واخا، وبركة من البكا، خلي الناس ينعسوا، ربح الناس ما نعسوش بالليل، بارك علينا من داكشي ديالكم. الله يرحم لكم الوالدين، خسرتوا بالكرة. اللهم لا شماتة يا رب، اللهم لا شماتة. اللهم لا شماتة. اللهم لا شماتة. ولكن راه كثروا علينا صاحبي. لا. كثروا صاحبي بزاف، بسالة صاحبي، بسلوا والله حتى بسلوا بسلوا. البارح j'ai fait un tour تما على داكشي ديالهم، راه ما دواش كورة، ما دواش كورة، ما سمعتش واحد فيهم غير رياض محرز capitaine ديالهم اللي قال لهم الدراري نستاهلوا نخسروا لانه l'adversaire كان قوي علينا. صافي، هذه الكورة، ما كناش في نهارنا، ما جيناش، شدونا دقدقونا. صافي يا الدراري، نخدموا المستقبل، نوجدوا ال Coupe du monde، نوجدوا la prochaine Coupe d'Afrique، نحاولوا حتى حنا نبنيو ونديروا هذاك. ما سمعتهاش الهضرة هذه يا صاحبي. شكون اللي قال لهم هذه؟ قال لهم محرز. محرز. انت عارف. فاهم في الكورة. هو اش كيقول لك؟ لا، هو قال لك التحكيم والقجع. انا البارح لقجع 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 لقجع. نمشي معاك الواعر. دابا بالله عليك، اسمح لي انا ما كنتعصب، بالله عليك دابا حنايا كنا كنحكموا في هاد la CAF وانه القجع داير ما باغي في هاد la CAF، ما غنبقاوش من 76 بلا Coupe d'Afrique الدراري. بالعقل بالمنطقة يا صاحبي. علاش غتمشي 76؟ حنا نمشيو معاهم بالحساب. كره ملي مشى القجع حنا كنديروا لي Coupe d'Afrique وموت بالسم، يلاه ودوها باش ما بغيتي. غنمشيو معاهم بحسابهم، نمشيو معاهم بحسابهم. دابا فوزي القجع طلع président من 2013 و 2014، شحال لعبنا من Coupe d'Afrique من وراها؟ ولكن على الاقل نديو واحد ثلاثة، نديو ثلاثة بعدا عاديين، وعاد باش نشوفوا شي جوج فينالات ما نديوهمش وشي حاجة بحال هكا. صاحبي. وترى حنا منين طلعنا دابا؟ الله دابا وصلنا الله البارح نزل ال demi-finale من 2004. كيقول لك كديروا ال demi-finale. حنا ال demi-finale فرحنا حيت وصلنا بعد 22 عام صاحبي. كيقول لك حكاره. رجعوا الماتش ديال جزر القمر، رجعوا الماتش ديال جزر القمر. على n'importe quoi. دابا انت sont dans un délire صاحبي ديالهم بوحدهم. ودابا غاسير معايا واخا. دابا انت مع من خسرتي؟ خسرتي مع نيجيريا. انا اش دخلني؟ ما عرفتش. دابا انا شنو دخلني؟ عقده، كتمثل لهم عقده صاحبي، معقدهم اصاحبي. وخسرتي مع الكاميرون في qualification Coupe du monde، تعادلتي المهم خسرتي المهم ما تكاليفيتيش. انا اش دخلني؟ دابا هو السؤال، حنا اشنو دخلنا؟ Du grand n'importe quoi. والله لا du grand n'importe quoi. اما ذاك المعلق راه حشومه صاحبي، حشومه صاحبي، قناة كبيرة زعما عيب والله لا عيب، زعما ماشي بغض النظر على شنو كيقولوا داكشي، زعما قناة كبيرة ومعروف عليها، قناة عالمية بغينا نكره، شوف واعرين، ولكن حشومه داك ال niveau ديال ال commentaire اصاحبي. لا مشى في عيب اصاحبي. والقناة تسمح انه يتم اتهام زعما الحكم بداك الشيء وعادي زعما. لا ماشي اتهام الحكم، هو راه مشى زعما عادي زعما. قال لك نيجيريا عندها ضمانات. انت شرح لينا الضمانات. انا الضمانات انا صراحة ما تفرجتش فيه، ما نتفرجش في الرياضية زعما صراحة. لا انا مش شفت غير les extraits اللي كيطلعوا اللي خارجين عندهم ضمانات. هذه علاش ضمانات؟ حشومه تكون بهذا المستوى صاحبي. وتا ضمانات دابا هضروا تما هضروا على موتسيبي، وموتسيبي تا هو كنا كان باغي يدير شي حاجة يديرها لبلادو، هو هي الاول، هو يديرها لبلادو هي الاولى، تقطع من ال huitième يعطيهم الاولين. يا contre مصر قدامهم كره اللي ضربات في الاخر في وسط ال carré في يده وماشي بيلانتي. شي واحد الحاجة باش نسالوا هذا الفيلم هذا، انا تو الهوك الا كانوا غيسمعونا ولا كتوصلهم هضره، راه اقسم بالله العلي العظيم الاغلبية ديال المغاربة كانوا باغيين يطيحوا معكم في ال demi-finale. باش الا بكيتوا نبكيكم حنايا بالكرة. ولا راه والله ما كنا خايفين منكم، بالله مش انا عظيم ما كنا خايفين منكم.